يمدوك اللي تفرن في قلت لنا غير طريقه زفله وين حمايان صفراح النوغال في كلتا كذا غن يمكن نكمل دوك المشوار ديال نبيا تصل السيناغي اللي تدول تبوسكي اللي تاب اكسبسيونيل فغير يعني ترى تجميلت إخراج جمدانا دوك دوالي مكلي ذي العباد ادمشتاغ ذي العباد حملاغ سي دي سوفونير يعني كيف اديوغالن تقريبا ذي لي زارشيف لما هاد لي زارشيف يعني يغلاين اطاس يعزز مليح مليح في اللين لو ريبورتاج مزورا دواليم اسمي 8 مارس 2005 روح غار توفيرات سن اذا غير طفغ يعني توني وين تبحانين الى امر اذا انت ميساكي ياخذك تسواح وكنا انت دوالين اظفر صغير وكنا الشقر مليح يعني يمدكلو بحمد سليمان لكن اللي فار جحام اذا انا اكد على الجراد واللي مدان فيك تمزوروث ذاكي دي الروبورتاج فوسين ادوالي ملك زوي وقديون النظره يعني ستانون فوايون نظر غال يرى تجميل تيالي ماكور داغنا دواليم امداكلي وعمر كولومبو كي ستانارتيست داني الصلصاي داغنا اقصر شطاح في ثمورثكي اللي حراقه ميتني تسوالين غاشو دينا فلسن ادواليم داغن روبورتاج اكسبسيونيل تاكي تجميل ترارغ يوث لدويان ناث هشام غير جان ليندي نطاوس نمساو كلي يعني تصيق لان كوين يخدم من اسرو فلاس يمكن تفاصيل اون 2004 جوث اون اوكازيون سوج سكين سوفت ا ليبوك دغيا الروبورتاج كي ناوند سي ان تيمونياج اكسبسيونيل فغسر تجميل ثم قرانت يعني ثمتو ثقي غيجان تيرحم ربي اللي ندي مي سمت تفاوت تفهم بلي تجهد وذي الحاجه زراب اللي كنت عاجبن دونك التروازيام روبورتاج ارجوت تولي من طاو ساعه بتسلام ذيك السيدة في الروبورتاج قد شكر حياة عبد السلام لكذ جزية نايت كاكي و انسكوري تذويل تاكي دواليم تغنيوين الى مرد عن توالام اسمي خدمه تذويلت الو ناس زاويه كذا حمد شرقي الون قالوا اثا قرانت ذويت نقي من قصر كاش طاح يعني تفد تغنيوين اشكي انت سقي تواليم يعني سون ناتوريل سون مونتاج مع الحاجه كون يعجبن دوكي اذا هي تثويت بوساقي قف ديالنا العسلامينيك ومين نتوالي كي كلاتيلي توراق لكي دكو خامنا العسلامينيك غورنا غدا كي ديتو فيريت الساقي 8 مارس جو بونس بلي تنطوف الحوايج راه كان 8 مارس قدرا هاتي دمكتي ملا قديم ناتي دمكتي خاطر نساتي تيمات نساتي ذو تماثون نساتي تنطوف نون تفثيلت ندوني ثنون بروميير ماسينيغ صح العيدي ميما نساتي كان السوفل نتاثي يعاونن اوك لي دامك كان ديزينير كليا سورتو ثيدي صغار لا شيمي لا سيكسيون لا شيمير كليا بروفي واي تقارا شوف يا قيمه داكي كان كل ديريكتور قم ذاك باباتنا وصحيت ميدو سامورنا ديجا ثمطوت ديجا نتولي ثمطوت توحقر مي توحقر راه نسيت توحقر تقول كازي سي ميسي فاباس سوينات مي توحقر راه فاش نسمع يمسفروكي اركاز تمطوت اصلي تمطوت في وركاز اقليين شوف ثم الدورث سعي غسان العالي اقليين شوف في السوث زوج كياني جيجني وركلي اقليين شوف ثمور ترى جوغ غير تسقيني اسيني وركاز اقليين شوف غير كفور يويد غرم بحري شورا غدا نكسي البحور ورتقعد تكلف لي ما تشاض ديك السهور يسي يمغي يمغي السين تمطوف يسكل بغي وري تفوت راه غورك راه غدا لوهي فتكصد في اللي تاهوتي طيجني كيفلالي يولي واسمن الحوت فوس من بدو تيكلي اسيني حصونا ملي غدا المري تزرد دمي صفا اثم دا كنت في حال استقسي اعجلك ويد السيتي نفا تخيل محكر تمغلي ادفا كنت في الفلوفا استيني حصوا كي لي تجيك شبحاين ورتخوص حصوا كي لي تسليت غمار في اليوم برنوس حصوا كي لي تلويت يحمود غادي نغدروس اسيني
حصومه ملي غادي تفيرا ولي الهنا تصلب حصومه ملي غادي الفيرا ما نسمضنا تصوض وليو في اللاموري صفير صغار ويسمى يدصل اسيني الصولات تسلي الصوت اروري تبطي غري ايام دا كلني غا كشوت الا سير مي تزرع هذيك الحماله غادي تقول تنزوج تزوجي وتنرني اسيني ورقازه حصومه ملي غادا بقاله من فليه تقمر حصومه ملي غادا غير بالي السيه ورنا تسيفض حصومه ملي غادا خلخال فضار نمي كيقرا استينيت مطوط اي حق انك تسكوت انا مسفهم الصغي دوكلي حصوه كي لك تزموت ماذا زالك مدغتيني اي رقاز انك تمطوط يا سيد تلالتيري اسيني ورقاز مطوط ورقاز اثا فسوتني كذا الفيديو يا سيد تبا الغله اثا جيكتني كذا فرط الطون يدمو في غلفنا اثا زمورتني كذا ضون هجر كم سيسمي الحنان اسيني تمطوط حصوه كي لك تفتي تضرع تتواليض حصوه كي لك تقرتي ما تعيط غورة تكيض حصوه كي لك تغيط ما تسخنط غورة بحرير اسيني ورقاز مي حصوه ملي غدا درار ما هدا كيما تنقر حصوه ملي غدا مرار دقفودي نوض جبض حصوه ملي غدا الزرار غفت مقرط ما يثقر استينات مطوط وتسيت ويض سكسوت السوق سكسو سسقي سدوك لي يزيد القوت سني يسرحي الغري حصوه كي لي اختي فلوت ما تنوزض تشضيسين اسيني ورقاز اقليين نشوف غزرزور عدا غدا رد الصحراء يغزران سحري ديال البرور صافو شغل تجرا وتينا الزمور تخيل المده عقا السنه مطوش ثغرس نتيري وفريس ديت ما زيرتي جيجن فتحنت احسوا كي لي اختي زويت تينا قزنط تمنت سقولك مدغاس سقولك مدغ سويت اليني وخمسه تقابلنت ما ثمطو تامور ارجز دقور حصومه من اسيني ورقاز حصومه ملي غدا كور وين نكزدغني كنوان ارغورم فكير د النور يشبح النوضان هاد الشهدان في الليل شهور اللي غامديه اللوان ستيت مطوط ما يلاكش تي دا كور حصوني كاينين تيزيري ما يلاكش تي دا كفور حصوني كاينين ما يلاكش تي دا كفور زماني كي حجره غوري ما يلاكش تي دا زرزور حصوني كاينين تزقي اسيني ورقاز هاد التصوير مقرط صقيه اللي ذنس ديزم اتربع تهري تغزي سقسم دان لي زدم ميك مزريق صوره هزي اميني غصح ملاكم استيني تات اي زمن كتسدا يسكيت كساتي كودي الفاز نكتنينا ولي وكشتي كتمني اي فوقالي نكتلا سقمني وقماوي سيني ورقاز سبحان ديال القدره ربي خلق تصد الصفات اقل غير غامسي ربي يسم اللي بغي وري تفات هرغور ميزهو يزري نكيني فرزك كمتفات استيني ما الا نك التجرة حسوك تشيني دفر ما إلا لك هاد القاعة حسوك تشيدير أقليني غيك الفضنا تقولي شي خنفار ما إلا كميتك جديد حسون كيني دا سلاس ما إلا كميتك جريت يسيد يساليواس بلا كميتا مديت اختارك كم قرتو لاس السنة مطوط تراجو غتدي تبوت دي السنة ديك السنة عدي عهدا كلام ماذا الموت عهدي يولد كتشيني إيوا غيك دا سفرس تبوت تاني تشورد المعاني سيني ورقاز سنية خمت نبنوت ودرت لها نوالي أنسعو قرورت ونحمد ونشكر ربي سدوك لي الصوت نسوت ونغوم سدو لي نتيري سدوك لي والصوت نسوت ونغوم سدو لي تيري ثاني مثلا نصيرة حايد هذو العيدة قلت لي فام الجيريان سورتو يما ياك تيمذو كالينو هاكن ملانت ويعطيكم الصحة وبون فاتي توت انا ودينا صحة العيدة كي تلاوين الجزائر صحة العيد ما يما منا غا طول العمر سكاسا مكاز منا غا كي يتلاوين الجزائريين عام سعيد وكل عام وانتم بخير. هذا ذوق لوي مارس كي تلاوين الجزائر استناك صحة لا إذا كنت إذا شختينا كون سونتراكي تهدو سورتو إيما أسيني يعطيكم الصحة طاس قميص نغا طاس نتاتي غي صوضنا كنبض ثورة سينا ثمطوط الجزائر إلا قاتي تمكتين طرس كواس ماشي علياس لوي مارس كان خاطر 19 لي زيدي قاروصه تخدم ماشي لا يوث الحاجه بصح يكون سورتو كذا قيم من دكخام وتفنتا تفتا لوكازيون تفكانتا كو خدمت الا تتقيمن باش كانت تفكانتا كو خدمين دكخام استناك صحه لا يدين كنت صحيت كي هذو سلامي وكليت لي فامي زرجريه استناك صحه لا يدين كنت واستغار سورتو يما لا فامي وكلي واستو بلا ما تسوغ لي بروف مادام كاتيا
ديني غزولة زوارة والعسلامة يسون غورنا. كنت زرا مساكيد العيد نتمطوط سير صحة العيدين سورتو يما كذا تيختنا هنا يخمم الكوراج بزاف. هذا يا سي عسلامي والمدير مليح. فردي في كل زمون غير تودارتي ولا كتودارتيس خاطر ديون في الحاجة يدرن نبدا جالسين يمدامن يمي حمادا دونك لي ماكور ترحم ربي سي فري كو سي ان ارتيست بي سي ان ارتيست سو سون بروبر دو مو خاطر ديون ينوغ الثوثات كان يربح تزوري سي ترو ديفيسيل تسنى لا في لكن ضرب حظ لها مي داري لا بو فار سا ينوغ ثوثات يربح تزوري دونك هذه يدير هذا اللي انا سكانس كذا يدير نقول لك اسفل نكشفيه ورد صغيرة تسنيه ميوفا أول نيكي مزورة ذكي اسم داك نيسوفا در النور موثنا راه أما كنت دار ظلفدا تيرقى يلهال يا ثمورث والساني وغالا ذي زمولا عندك نور توقف تفسوث في الليل ثيري ثمطوث يسوي واليرغان والنك نور يلميهن في كتابين في كثيوين يسفرع ثيري في الليل أغرفاز ثوسنا فدارت تفافي شعل تفافي غسيل وإنك نوالا وإنك نور نوالا وإنك يلحن يغلبن ويا شحال يلحن وإنك نور نلحي تولي ما شحال يلحن وإنك يترون غاف مطيف يجاني يقوجن وإنك نور نسعي مولا وإنك نندك نموقل وإنك نور نكشي مغارفة زيرنا يورا 33 وإنك ينوم من لاز وإنك ينوغ لسنين وإنك يتروني مطيع وإن رانتي غفلة لكن وين يوقين ثمورث وين يبغان ثرقا وين يبغان ثفسوث يجيقن ثانينا وين يبغان ثسكورث هذا ستيلي الفدار تما تقبيليث ثوذاث يغلبن الدنيث يفنن غف الساس عواز يثران فسداويث أخام قذنس ثيري
ثقيف في نور نفهم مانينس أساغي كتش نغينك نغي وذني لا نملكنيها نتا ذا المولود ذا فقد خاصك نور ميوسنارا يون بخان إثنيس ذوكلن عندك كنفس داخوسنا موت اللان ولا شيثن نكونين الله ورنا اليارة نثني غاسمك نروحن إمير نيدر اللفظة في جميلي نستوقف بوال كاينك وذيد نكرة ثلاث يبض المحلال خاصك نور الصوضارة إيوال إثلليا إثيريا إثذوكليا هاريس ذوكلن ثغرمها إيمطيا من الرزق انتو ذات يفرح لما كنت تكفى تنمير خنون نسيتو تبقى تبقى تموتنا يعني تزيين تشبح سي لا بوتي اون ناتوريل مش كي سيقراونا ساعه عمر خويا نيك ثمورت هذا الزوم اسقى ذاك الروح دايرين ساعه ذايلا الناس اللي تبغى ما نروح اقلا سميس ورا تمدين تزوجات وين مكا لوناكي شنو تنضيون السكتش هذاكي اقجون روميانا كذا اقجون الجزائر دونك مي صدر يون الى يون كي سقسات ناس اش تنضي الفيزا يعني هو اثن فراغ الي جانا ونكوني لا بليبار لي جانا روح نساكيت حرقا في الفيزا روحنا فرنسا لا سويس طريان مثلا كامر وغال مساكيت نكني ولا ثندينا استحان دوغال ماشي صدر وغال ماشي فوق كيف غادو غال صدر استحان اي سون كوانسي بيان سور نكوي سي كابيل الا نفني اضروحه ولا قيد زرن ولا قيد زرن لي جن وتوغال غالا ما من حافظ ذي ثمورت في مرتبه رانيت الى قنقي ماركت ماني ودار غاز تو سا نو ما يسد هذاك دار غاز ونص ساكيت مورتي جوستمون ما يسد هذاك دار غاز ما كندير هذا هذا قروح هذا قد نغلاك ديرني قالت والله هاي دينا والباز ما يخصت الذرار ذا فروح كان السمي عطاك صحاح يا فور بي ويا فور بي يتمنقلات بيان سور كاين زغال اسمع لي ونادي روح بيان سور خدام bien sûr كاين pour moi كاين bien sûr suis un artiste suis pour cette terre sans frontières mais un jeune مسكين ما يوفى باللي وسعد شادي خمدي هنا تمور تزاكي تسمق لي طاجن تمور تسمق يونس على طاجاكي وي خاطر دابا حاليا استن بليزير والله العظيم استن بليزير نو اسمح لي اجا اسمح لي بون ماشي معناتها يكون الصناع مي سي باسكو فريمون نو فاي منا اي بي الا مزيانه باسكو قرات مورتنا واش تصرف لنا ما نلوزي مورتنا ما نروي مورتنا اخلاق وراونا كي الحبابنا كي لا فامينا الى قد يغال كنشوف غير قد يغال وسير مع مورتاكي الى قد جاني الى قد فنوني الى قد تنسيني نعمر سي با الى قد خدم التياتر الى قد لعبت الجيتار الى قد فنون الى قد واحد ما صوت الى قد قازم الفوسيوات باش تروح باش C'est un grand projet, hein. C'est un grand projet. Non, non, والله c'est un plaisir. Bon, هذا شيء مالكين. وي. الفوسيوات تقازن الفوسيوات بس باش امان وسخسراني باردين باسكو باردين il faut les garder, hein. C'est un problème d'eau, il faut les garder. C'est l'eau potable. Non, ça نبرد قرناس نبرد تروحوا لوجه بعد فرحت لانك دا بلاطوت ملالين صافي دير زيك قرا كي تغزر قرون تري دا بلاطوت ملالين تلمو واش هو ذاك خموجن اللي نقولني اللي حمليت بيان سور ونا حملات مورتيس سي با ولاش ونا حملات مورتيس سي با واش العبد وكنقول الحن سي ذا تو سي سا اللي حملات مورتيس بيان سور كاين قراو منا باللي ويكيك صحونا ماشي ذاك راهي كان انت مورتنسر قلت وين النظام ذا سيرم اثني قوين مام ذا قيلو سيرم مادام لا صحه قيلو سيرم كقويني يلحو نفسي نظام الماده تعيشي تو سا يعني ما كنا غنسالم خاطر تيجي تمورتنا وتمورت سواء اي سوين ركازنيس عادي دينا ولا عادي غادي السوري كيف ربي ان شاء الله نصوم لا روندال سو سوري روجو ديرنا سات جونيس ان اكسينو صغار وزميل انا نسبت لا جونيس محسوب بور لافنير كيا سي الكونترير نخدم لافنير بور سات جونيس سي الكونترير دو توت فاسون لافنير تلا ثمور تاكيا
اتغير مولانيس مولانيس دويك صحونو كقال برات وسا دوغال مرب ان شاء الله يا با دو بروبليم سي ما تنستو تقلق دار دوغال ستي فاكونس كان دوغال رجع صراحه دو فاسون لا هذا صح هذا كي سمحت لنا كرا برشت درتنا ضاتنا دين فرنسا مسكت بور نو با دير ضاعن وزغال كدنا كنظن استحان كان دوغالن مش راه دوغال نصحى لهنا بغينا زوجين ديهين قرن فتح حداين يمكن كزون سون بابي الزيزيت سي فري نو بيان سور ماشي كان سون بابي سور بابي سون بابي انيس الجيريان افريكان سي با سا لا مونتاليتي كي سي ان بروبليم دو جاين ميم لي سترونجي سا ني موفيز مونتاليتي قال لك نسا بون مونتاليتي نكون اون فوالا سوف غاردي نكون نروح نحوس شي طوح نحوس مورا النظام تو سا يا با بروبليم مي ادنو غال ثمور ثاقي يدور ثاقي ساتير انا كيف نهضر كي نضع لي النغ سي نوز ابارتيان لجدودنا ومام طون نكون لا روليف تنجي وياه باسكو سي اون دون با ليكزومبل مود نسكا لي زيكزومبل لا جينيراسيون دي دون الوغ كو عدد كان سي دي باساجي نو يفو با عدد كان باساجي دي دون يفو دوني بور سا سوسيتي رومينا كي غنروحو قالنا كي رومين يفو دوني افون دو بروندر الوغ نكون ازدن في كيتمورتنا قبل وين تفكيت مولا النظام انا كيسمس لند موري فهمنا قرناك انوالي اشا نفك اثمورتنا وتولي اشا تفك ثمورتنا وين كاين دي اسمي قال البريزيدون دي ستازوني لا فراس ديالنا سامزول يساجو حتى شاون في امريكا اللي امريكا يساجو شاز تفك سي لا ميم شوز نكون جزائري يقدر شاز تفك نكون يصدر لنا لي جان مي طفنا تفهم كراشني البوفوار دي فكرك البوفوار دي فكرك البوفوار واش كيتكون فيريتي البوفوار تاع مثلا تاع شدي تدار لك البوفوار كان دي تدار ولا شكون البوفوار الى الكوميتي دو فيلاج تاع سي فري il organise ما حسب ربو ليش البريزيدون لا ريبوبليك تدار هذه لا كومون سي با نكون اون جير نكون تدار سي فري مازال نتفضي حوايج الالهان مازال لي كوميتي دو فيلاج خدمان تو سا سكيفي لي شارم لا طرد سورتو اي انا تنقاردي ولكن نكون انا عيا حوايج هكا سي فو جيتي ممبر دو كوميتي دو فيلاج زغير كيس سباس زغير شي السلام لي سيتويان هذا شي السلام نكون خاصك لا تسمى دي فوا دي بتيت شوز دي بتي بروبليم مي نو كل يوم يخدم تخدم في دارتك ابرا تخدم في لا سوسيتي اونتيير مثلا الزوار ديال النظام سي بتي كراف سي كراف الزوار ديال لا سوسيتي تولوجيا دوار دارتك سي ما الحق ضاف ريان ديتو وتسكر السكر سي فري مي يكون ذاك cette jeunesse attend beaucoup de choses c'est vrai du pouvoir qu'il faut c'est vrai mais bien le pouvoir on pourra construire au moins un fiction au moins أقروي دي صحة un bonhomme du pouvoir pour te construire le savoir هناك هذا دير كنا دي سينا au moins تكثير تسلحوا تكثير ساعة وقت يحبس انت تفاسو كنا نبغوا يحبسني عيب هذاك نبغوا مي تكثير وين هذا الحوت الزات يا با دو بروبليم إذا ويرنا عزيزن نجرجر و فوالا سون دو تري تري بيل زيماج عند المكتب تمدين تنتيزيوزو عزيزن وفين تغلى متسي تعمر إلا قد نحذر إلا قد نشبح إلا قد جو سي با بيان سور قرا دون ان ليو دي جان في التوريزم أزرنا يجباد سي القرن من زمان أمزروي يزقرد في سوثا ويبوظ 4 خمار من الدنيا الثاني ذي هدالي دنكا تسودريني غير ربان ذي
ثذرين إدن وغزارة ذي تدرت نوفد الحيف نتصربد ذي النيف النيف ذي الحيف الزمرناس تدرت صغرنا أنتسيلا في منا تدرت سينا نغب أمكرا نتعنى ذوي ذي غيفن تدرت مرايلي الشغل وارن سينا غب أمكرا نقابل سيغالني الدكلن الحيج زات تبوث وين يبغان الوقام هذي الزوار قاد وخام تدرت أخت يارتي ليسا ثناك أفغث فكغاون نذر نزغا ناديت البحور تمورا أفغث تيمورم أفغث تواليم تيمورا أفغث تسين مركزن لما نوت السثارة ما يلاون يكون دي سقسان الزوخ الصوزار نون يبواس أدو غالم ذكوا كاليس أتصوم ظلم وين يفغن ينفع إيمانيس سينا غير فايدة نكوني أنزغيس أسمرات يغال ولما غوردي بويا ذري مسواطاس نكوني أين حواج ذو الفهامس غادي يحكو وغادي يمل أشو يعاش نغا شو يوالا يجر الجلسة غيفن يوكل نخدم منوثني على حساب انت درتنا ونكوني شو نطمع أدى نجي دريانا يثر بينا الجني مزورة طاوس ديوث ذيت مقرانين ديوث ذيت مقرانين كيني انت درتنا هشام يقطفن ذي العوايد النار يقطفن ذي لي تراديسيون نار يقربنا شحال لا جينيراسيون يحفظن يدسنكرنا شحال لا جينيراسيون نانا طاوس في الولاد اماكن ديال الناس قلينا en 1905 تكويد لو ديبلومينس دو سيرتيفيكا لو سيرتيفيكا ديتود بريمير en 1918 تكي غير في المزوره يقصغرن دينا ديك هشام alors تصغر الا 1929 اما كنت زران باللي à partir de 1929 فرنسا ديال الوقت النير qui avait vu un intérêt économique dans tout ce qui est artisanal de Guinée des Tmour الجزائر elle a introduit l'enseignement technique des écoles et depuis 1929 نانا طاوس في الصحفاظ الطياقين يتسن ديجا يتسن انت يوك قبايليين سيزيك قسمي دبدا الدنيف et نانا طاوس دونك تحبس en 1936 اشيمي على خاطر تزوج ويبي لاقاس تربى دراويس اي او ميم طون تخدم القرا نانا طاوس تخدم القرا تكشمل الحبس en 1957 ومن بعد كي ندفر en 1958 elle a été expulsée c'était درنا في هشام par l'armée française في كنتي درقين ذكرنتي درقين الجزائر أكني à partir de 1962 pour aller Mourf عندها يتطف la direction le centre artisanal de Warzen تخدم ألمي 1987 عندها يثبو لا روتريتينس à 82 ans قليل ثورة عندها راه ناف ثمطوث راه يوين لا روتريتينس à 82 ans وين تجمع ثمين نسمى ثروان فاضمان سماري ذيلات ثقشيشين ثلاوين ذوراش ديال كازن سي اون اسوسياسيون ميكست نطف ذي العوايد خاطر نسعى ثلاوين يكشبان فاضمان سماري يكشبان طبسات عبد السلام يقلان لا غارديان دي تراديسيون non seulement elle est doyenne دي تدارث هشام مي اللي دويان ذي الجزائر كامل خاطر الساكيني نانا طاوس كثار 99 سنه ذي العمريس اسكوسي دي الدون 2005 900 سنه انت تتمطوث يكزمرن تعيش انشتي تعاش اين يكون تسعدا صحفوظ اماكن
ضحايا دي جينيراسيون انتيير دي التيساج هشام كي تي موديل unique des doulas kamel dans le monde entier. C'est un travail minutieux, c'est un travail de mathématiques que Thilewin et Hichem Jet la symbolique est extraordinaire. Amik Thilewin, même si de kol gharoun kshimara l'école, c'est génération Hichem, il fait Hichem. Et روح ارثو الدار النظام أسطايا جينير عاش Thilewin. خاطر زيكني الدنيا ثوحري إثم عيشت الجازن تروحون أربعانية الساقيني الخدمة غولاش تلاوين تقشيشين جيني كتفن يحفظون الصنعاية جيني يعاشن إما ولا ننست يعاشن داريان ست الديني بليك طرسة عبد السلام نون سولمون الصغار مي تقشيشين الصغار تسكس تمام امكان ذي ثواشولت وين يبغانا ذي جوجان هذه جوج الديني بليك تروحون ديالك طرسة عبد السلام قناس انت تقشيش تيك يقن امي سي ذي القبيه 30 ذي القبيه تدارت elle est accoucheuse rurale également ام يماس تعاش 107 سنين اي ثلاثه خونيت الشيخ محن وثلاث القبيه تدارت نساتي دي ساروني كثيلاوين تدارت هشام اي طرسه عبد السلام نسات طفل حلفه قماس ماشي حاجه نسات ذي السماس 7 قشاشين 9 طيطم أتقطوض تفكتيك أغرات حاشا يوثي تجاغي وكنا أستربي ويض كل يوم ذا شو صنعاني الطف c'est le philosophe du village elle est dentiste même ثغماس يرجزن صغار ديالنا تفهم كان نطرسة عبد السلام دينير وردية عبد السلام والتماس يصغرون le tissage Amir 56 ميد ديكشم أورومي غير ثلاث هشام دغا ليكول قفلنت تيقشيشي نوزمير ترى رحت أضغرت ليكول يقول ان كو ميليتير دونك طاوس ورديا اسمسم هذاك ثورها حكى كمين ايدينا يونس فرو نزيك يشبحن تغندك نتلاوين امشي كنا وقيله نض يعني سي محمد الناس الشهر هذاك يدعوا تشوف الحظ دام سروف ماشي كراش برنا الشياخ الناس قريبين عن سيدنا أيوب لكني يغتساخ يخفي وذيثو بعدين فوق العيوب أبريدين شرب سياخ الناس الشهرية كذا القرآن دي شوتوري بين قصار حبيبي الكلية سفيت تنتقضي ذخام تيسيد بزرقال وحيفا فبر مليا أحصر عدل وستدوز لغض الجفر صفي الهربة يا فوربي يا فوربي هذا لا تزيك مش بحال ساعه السر سورتو مش مثل دينان هذا صحيتك يعطيك بصحه ترى نكيني ما ثبتورا نحسب مي غندير غاش شفط حس فلوسي ارمين تنوي تورا مرض يصبلو فوق انا وين كنا الى قف النجمه على قف نقوض خاطر اذا تعرف النور انا نازدا انك تروح هذه بسيتيزي وزو انك نخدم تاكسو نزيك هنا عرفنا ولا كاين يبوسك ما روجت نخمم ليميسيون سواش ما كيدي نقصرها في كلش فوالا عاود بوس اكيد بحال ربي امي صبر ربي لا عمرنا اكيد جرب بس حاجه باش نبروفيتي خلا المسلمين ان شاء الله نشتيو اي قاعد يسماني قدهان اكا طبعا ما نشتيو ويانا غتصوم لو بون موار سي تري امبورطون ماشي توصيل العمر كان مي يفو افوا توصيل العمر نقول لها توصيل العمر افيك باسيونس لا باسيونس نكيني نكوني هضم شو سر توصيل العمر توصيل العمر لا شو السرس باش هادي غزيت يوم الى عمريس شو يلق يفو لا باسيونس يفو توكوبي دي بروبليم non pas un problème là يعني le premier cabinet tu dois pas faire des scandales dans la maison avec des amis et tout il faut pas écouter les méchants il faut oui mais قرا قرارك ويجي بخارويك باش يوكلني ايوه في عمرك كاين يقول سميت كرا ما تسرغي من الكاتن
جابوا ترى غرابون خبر الخبير زيكني تينوطين ديال الحارة كلش مي جو مون اوكيب با تو سا ترى غرا خدمة شغالي عرض غراوي هضروا العاج خدمة غير جرهان الور وقال غرا بوكيد قروي ولا دخل بوكيد جامي الور دايك صوص في العمر ثورة وندي بابوي تغسل العمر دايما نقر يدوم راقر بقيت راقر الور يراقب بافيس هذه خدمي جرهان هذه يسعود راقب هذه يسعود بلوس دو 100 كثر من 100 سنة راه يسعود كلها الكغارة والهلا الميدا بريدة والصدق والطبيب وتروحوا غير الطبيب جامي جماش ناتوريل الخضراء مزين با دو غوتي با دو بيمون با دو تو سكو لا نيسيسار جامي وقت تبغى راه الطبيب الا ميتا دبريدة كاين يروح هضرة الطبيب تورا جو سون تري بيان خاطر جو بيان اجي سي لاج دي فييس سي لا فييس سي لاج مي وين بغانا جوزي برامريس هادي زوار عقل ساقا رويس ويانا خاطي تتقابل ويانا ديرو خطو تزي ولي صار اشما اركازي ويموت الشهيد اون بلان انجما العسكر السيفير يشهد سووا الناس دي ناس خاطر سون كونتان الوادي هادي الزنز خدمان الناس صار الناس معبر ما شاء الله الكوراج لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله الناس موجودون واش دينا كيتكاسي الناس تاني لا كوراج سون كومبان عمي فوق نجمع بونتن حبس 4 ايام يبقى مكانيس الى في سون دوفوار يروح حبس موتيس يشهد في موتيس يلا سيدنا محمد رسول الله هنا مشي سي خدام بنتي زوان باش تتسكى لو كومباني باش هادي قير با مويا والقرناره روح الجنتي روحهم بصح ديم جوها في نصح خذ من الواجب الزين ام سير معمر ام ربح القصاصه ايه غايه مثلا يفو افوار اون بون باسيونس باش يوكلني غادي يوصف عمون ويانا دوني تروني تقرز نصعب لا فالور صعب القيمة تصعب حبيبنا أتدخل دي حبيبنا أكل يتدن دن بويل عارف لو سميت كرا قريت ورا 99 سنة في عمري أرجس دمطوس ولا تجيبون ودي فيرا ولا خوش له نمونينا نطاوس بدن وامي نك حمرات دبا دبا مرات نصرح نسن تنهوسن الور هذا بارجس أكشوش اللي تابوندوني باش تخدم الدا روح صغار شامي ونحي صغارة ونحي سردي وغلي في بعض الناس وين أحسن ولي بحدو من تيسولي بحال خارطيس بغدا نقدر كده انت جاك ما تهضر خاطر مسايناكين القيم مزروي نعم جاك ما تهضر خاطر مسايناكي بحن اش كيفن يا مي تفكر يتفكر من الهضور يوم ستة ديريكتور نسبيطة بعين الحمام كي غندير لاختيزان بارزن 15 سنة كوم ديريكتريس الوغ انا جو ديريكتريس يونو دي شتير في الليل يونو دي حبير اكشوش تنسن تكشوش نسن كي مقارزين كي غتلا براتيك سي خمن نسات بوتسن سي خمن نسات حابة تيركاز نسات بدا راو نسات الوغ سي ديرنيير طرافاي هذا لي زيفينمون بار الدرزة وانا لي زيفينمون تاع كينا جو سوي ديتيشن مون طرافاي ديتيشن مي ان سو مومون ما دي روحي ولا عادي مك الخير غاتين طابتنا غنطبت نشد هاكم نحمليك انا صاحب راك تولد الكينا حقار ما يتسوقوا يمي تصنتق خامنين خوت خاطر بوت شغل خاطي خامسين يتسمى اميسيون وين ما تغام كثر ثلاث كشريت بدغور مجا طبسي طبسي ما ميبركات والله العظيم ان جواج ما يجوجتي وني وراو انت حمرتي مغاره حمرتي روساتين حمرتي روسان حمرت الجيران نعم كان كيكره بنات عم كان يغلب الجيران تغزف يغزف في العمل من بناتهم هيا مثلا أتصرفت كذا أشتري مني ساعة طبيعة تاني تغسل العمر طبيعة يغسل في الرابع يرعد ويانا بلوتار الروسات كان جالسين هذا بنامي ما ولا نسين أنا كيني ساعة ثلاثة ولا كان مي كومام يسون كالم توجور
ونغني يدسهم وتمشوا اشو دي يخامنوا في الطول ما يجي هنا وين ما كان الطبيعه وين ما كان من توسع الطبيعه يقدوا مثل العاده وين تجي الطبيعه يمانيس اشو تبغى كنا تمنه غاشي لانه يا غلسات رغايه مثلا الحمد لله رساقيني اقري في ريمي في ريمي وين يهضر نشقياره وين يقلق بشراغاره اسلغا كسب الزوها كثرة الدجاج وترى قبل تبوي دايني كان خامني من قرانا اذا نسيت دريا البركه ديك مولان نسن قد عطاني مولان نسن دوني تسفاكه متى واحد يسال الاخر حاشا وينا يدي جلا نور الفير ويدي جلا القيمه غاد الفير اما التدرتيس اما بخاميس اما الجيرانيس اما كحبيبنيس نقدك مسلاي مسلاي اش كنت نزل هضره كيلا والله كمل اش يسربح لا خامم زيك ميت اش يسربح لا خام درهنا نكون زي كم كيس نقار تام طوطه منه الطبيعات هاي اللي رهدوني يرهبونا يحملني مغارنيس هذا من بركات مغارنيس ولا كلنا ما الفرق انت الوخا عندها تيلي بركه هاني ذا ديك مغاره لي الوالدين نكحم رغبابه يموت في 100 سنه اونيني لي رازي في صغار مي مثلي رواشا اسفا لي رازي فني اللي خاطر ساعه تموت انا ما تدرت هذا ولا بويوار اكيد تركب شوف لي الكام شوف لي لو يشوف ولا كانوا هذا ولا بويوار بيان شو هذا سواق سبيكيا سواق اغرو مساوي اكنا راه غادا في الفلاح الفلاح بسميتي كان خاص ما خلوا جدي وعبري سقم مره تدا الفلاح بسميتي كار يسعى تعمر يسعى جديس نور بس قبس رافض جديس بيسري قبول يا نوع رجال تلما يخدم يسعى لا فورس وريت روحو دواوي وريت روحو يطبيب وريت دواوي اللي توجور بون يتيم بون ايه اشو دي عصر الخير كيتسكيم هكا يخدم كان لا بوار تركب اني خاطا ناس نعم بابا انا كذا كي غادي راسي بيدي باغا لغه كويه ناس بس شيخ كان لي راسي يسوي سيس واز نعم بابا انا سياسيه هكا الدبور ثم لكن صفا طبس مع ناس تي راسي بيدي تسبوا انك روح طبسي لي كيتسكيم عندي كابوك بلا خاصه حق كيدي بجنكا أنا ثم فلان منه هذا بوسمي ذكرى أريد يتهجبون كلها خاصة كانت شي تسكين زواركو تابوني صان الكوراج الدنيا تفاكا إما بنت متساتر وتغيبين راه مي البركة تغيمد البركة اللي توران كينين الله خد الراو يستون بيان يستون تغوز ساعة الراو نستونيوني ساعة دريا من الدرياس ساعة تراون العار تشراتين سن ستي قرتنا يركز نسد شوشلا ستي أجا قبل سيفني ستي هذا شو تبغي ستي الراو مستك تيتي لا شو يسوى مي سيتي فالور الغلا كويسلي ذكرى تورا غاقرا رجعوا من 1924 يدير تيسري على 19 ماذا تخمنينو مرضاك ديال داري تيري تغفي الأعمار اسقسينو انا طاووس اي دينار زيك ما الا كتسمير نض الاول يموت زوجه اظن ما تسمير داقشتك لي استفاميت اكيد بيستفاميت اشو يعني اللي كاليتي تسويرد كمني تزرب بلي ادرب بحال المارياج نسدر الفون ريوسي المارياج باش هذا المصادع انا شو ما بيخدم فوالا واش مري غير يتزوج عشان هذا ليسونس ماشي كان غادي تكون خطيب اسينا غتناوس نو بوفار تسقسير امشي لوخا امشي لوركاز وتصفد غاره تقشيش غادي يجوج قشيش حاشا ما كل ما تسقسير ما يربح ما يقرز موري سكراره موري جحاره موري جويجاره مو تقرا مو كثره اتقعد غا بدونيتي تقشيش خاطر الذنوب ما غور غا بعد لي جون في انا سوات لا مالوغوز
هانو رانا الناس قاعده دابوري وين اللي يجوجون تاكشي تنصر امثله سنا لا فامي سنا تاكشي صغير تخدم اللي سيريوس تاكشي العاجي نعم يربح تعيما وين ساعه لا فالوريتو هو مكسك الناس ما غنكز تنطور امشي زربي ما تجدي امشي زرب هنا ما ديرو هي ونادي السوتر سيني فايطه وساتر سنا تفغر لا كور با دو فور لي زيليف خاطر لو سونتر دو 55 élèves pour les secrets pour ça j'ai vu قياسه انا راه تسوفرون انا غاسلم انا نبغى نجوج تاع سلام داكين ناطق شيشين عاد تندي وسقف وسمنطر تيرا ولا نبدا في المجر انا غاسم كسلم خونوي تجرسم انت تدير تسقسي انت تدير انت لا فامي هذه يديني المرة يعني في غاسينيا ومن بعد انكشم كوم توريست هادو بعدين فيزيتين توت لا كلاس في لي ميتيي الوغ مي وين تاكشي تجرس ونا اون في سينين كوم سا شحال عمرنا سنت تسني؟ نعم شحال عمرنا سنت؟ تقشيشين لا يصفى جوغاسي تدو انفق برا نكذب وإذا نادي روحنا نخدم اسين غامكث ولا ما تعجبي وكون ما يصغرون مرا ما يخدع مرا الذنوب تخدع تقشيش هادي نفل صفا تاع السلام ونروح غورا عاملين طراقل تقشيشيني فريمون ثلاثيه لا ريبونس تاعي دارت مي بصح عاد بطاقشي السيركيه سنو هنا نجغدينا برا اما راه عرفت تقشيشيني جامي هذا بطاقشي سيدان لا تمورثني اني غيصوتيتن سخا من الفريني سكري هتدي داخل لافواتير هتصير سخا مني غبونا انت تدقوش الوغ يفون ديسكوتي يتكتابو الوقام يتكتابو المكتوب هذا الموتي تسملاجي نانا طابوس تجي غير بركة سمطو نيران انا سمحي يستسج حاج خدمين دنيا انطور ساعنا راه نسن ولا جامي هذه السبب ما يبقى تقشيش نغا ما يبقى تقشيش نغا فين تنطور عادينين ما نتمسخسيها كتلام الحمد لله تبسطات والله العظيم ما في لبان الله الا انا طاوس ثلاثه يعني يعطيكم الصحه نعم ديوب انا مخدمه ان شاء الله ليميسيون وحذم الساعه انا نهضر لك اسمح لي كان خاطر سعداد الحبس خاطر اسمح لي باسكو مازال تصل الوقت فكان دينا ثلاثه ساقي هاد نسين ثلاث تخدم انت مشطن تاستك العالم فيكم اسم مشطن كل سيدنا مشطن اشبوفني ستريسيتي خمس كل حاجه تفرق وكذا فهمت نسين بالك دينينو تما كتشبح امشي تشبح نفهم لوك ارجو كلام دينا حموموش طاز غوسي تيمي هذايا هذا غنسى لا فما السوسي والكميشاره صح لا شويه كشام سوتورا سي المكياج وي ها من صربه خطا فرقري تربسيني صاغه توري نقولكم يشغال خطرت ماكيه غاره هكديني قلت من ساعه كشتورة يجوجو 1937 ميم با فاز نو تقام وسيم فازول خاطر صايغه مغرت الخير ستة شحال مغاربه بالفضل جامي هادي فيك شي مولكه ولي ماكيان تاخندوز العجين تخيط السوفوس سوسو نجوم نسوسو الصباط يجهاز نسوسو من ديري خيضون نسوسو لي بيشو تي ويا كنا ساعنا دقيقه غفشوا دقيقه جابوه من الفطار الى المارشال دقيقه لورلين دينا ما يري انا مغاربه راح نترونسفير خاطر هذا الشيء ديك يصرخ فيها يتديبلاسي جامي ما يصير المغاربه ولاش انا طاوس احوني في اللعب صحيت اكمل حاجه ربي سالت ان شاء الله النغام دوماج يفوت كان الوقت بس نعم نقصر مليح فوالا نخيم كاكا نديسكوتي كاع بعضي ممكن وحدنا التمليل تسلوي ثور واقم واحد نعطيك نصيحه جامي نحضر بون وكي تولي ما جانا تزمت نبدا بدون برج من يمين يسار اسمي لونا الزاوي تفكر في البيت
وقي جهد ديفوس محمد شرقي احمد دونك سي برجمايم سي لاويد بوماداس سي موكا في كيف دارد سوين سي برجمايم واني كابتي الموند اونتيي وكني نتسرضن فيك سواء وكان مستعين اكمل انا وكنت فهمت نقولي دونك اكيد دوكري واتسلم سكسيفمون يوت تاغوشت اشرقي يوت تاغوشت لوناس قبل ديالنا وساني وعفان الزهر نتغزم سباس نخدم يوار قارف وفاشا وفي الكلاش ولا شي تدريب ولا غنقدر سمتاراس اللي سمدان كيما خدام السواس وساني وعفان الزهر نتغزم سباس ولا شي تدريب يموت شهر نص الخلاص
سمتن كي خدام سواس وساني وعثفن ستهل تغزي وسكاس ولا شدري من يموت شهر من سن خلاص يا ويث غلاين وكي دا خدام سير وساني وعثفن ذا وحدي غاي وسمير يا ويث غلاين وكي دا خدام كير وساني وعثفن ذا وحدي غاي وسمير الخذ ما يوارن الخذ ما يوارن نكون سقاف الغلحذ ولا شي دريما والحال وخدم الصغير يلي سمتن كي خدام سواس وساني وعثفن السالين تغزي وسكاس ولا شدري من وقلغ الدرس وتراس الخذ ما يوار يرث وفاشا قتل الراش يلي سمتن يموت شهر بس خلاص انا ميرت يعطيك الصحة شرقي يمدوك الدنيا يدنا سيتا زوالة عمي تورا ضمع خصها دايما الوقت العالي يدنا نجاوم لهنا الخير اثيك انهم ما يبغوا حنين مساو على خير.